صراحة ماشي النتيجة اللي كنا كنتوقعوا، ولكن واخا هكاك مازالين في المرتبة الاولى. نتمناو مستقبلا عاش اذا يقدر تبدل شي حاجة تبدل. نتمناو اننا ما نطيحوش شي خطا اللي يخلينا في الشك واش غادي نتاهلوا ولا لا، ولكن برافو على الدراري. اللعب ما كانش هو هذاك، اللعابه تقاتلوا شويه، mais في deuxième mi-temps بان لي اللعابه كاع نعسوا، وكان بامكاننا نربحوا وضيعنا بزاف تاع الفرص، ولكن الحظ ما كانش الصالح ديالنا. كنتمنوا ان شاء الله في الماتش الجاي نعوضوا هذا الشيء كامل ان شاء الله. والصراحة هذا الماتش هذا الركراكي اخويا، الخطة اللي دخل بها واخا هكاك ماشي شي خطه نيت، وكنتمناو ان شاء الله نكونوا حنا الاولين ان شاء الله في المجموعة هذه. حنا كنا كنتظروا من المنتخب ديالنا، surtout في deuxième match en tant que pays qui accueille la CAN، ان نوريو مستوى، ان اللعابه عندهم سميات، عندنا سميات، عندنا des grands joueurs. واش الركراكي خطه ما عرفناش، ولكن في الماتش ما بنا والو، ما بينوش مستوى. حنا دابا النقطة راه مزيانه لينا في بالنسبة لل groupe، ولكن est-ce que on a gagné؟ mais est-ce qu'on a convaincu؟ هذا هو المهم عندنا حنا. ودابا كنتمناو نمشي نكملوا حسن، حيت دابا اللي عطى الله عطاه، درنا تعادل، ونتمناو ان شاء الله نكملوا نديو هاد la coupe، والدراري كاملين يفرحوا الشباب المغربي ديالنا. واش اللي كاين؟